فيديو النهارده بقى ابو الصحاب للاستاذ احمد سالم المتحدث الرسمي لنادي الزمالك، وهو بيقول لك انا مش انا بتكلم كمشجع زملكاوي. هو بيهاجم نور العيسوي وكيلة اللاعبين لما طلعت على قناة نادي الزمالك، وبيهاجم ابراهيم سعيد. تعال نسمع مع بعض الفيديو وبعدين نرجع نرد عليه رد محترم. اسمع مع بعض وبعدين نرجع نرد عليه. تعدد المهام هتقبله، لكن النهارده انا بقى معلش عايز اخرج عن الصمت الرياضي شويه واتكلم كمشجع زملكاوي. يعني اتمنى الساده الصحفيين والمواقع اللي هقوله دلوقتي ينقل عني كمشجع زملكاوي، وده حقي. يعني اقعدوا مجلس اداره او رئيس مجلس اداره او مدير، اي حد عنده منصبه بيتكلم فيه، بس هو كمشجع بيبقى لسه عنده نفس المشاعر، او الموظف او مدير النادي او المتحدث الاعلامي. انا مش هقدر يعني اركن امسك مشاعري واقول لا اصلا انا مش هقدر اقول. فعايز اقول حاجه سريعا كده. هو في ايه في الاعلام؟ يعني فكره تناول اخبار الزمالك بشكل يعني مفرمه اخبار و99.9% منها شائعات، امر مريب جدا. يعني في فترات كان فيها حد او كان بيتقال ان عشان مش عارف مين بيطلع كتير، ولا مش عارف كان سياسات سابقه في عصور سابقه هي بتعمل مشاكل، لكن دلوقتي الحمد لله ولا في مشاكل، والمجلس شايف شغله و24 ساعه شغل وتخطيط وما بيعلنش غير عن الحاجه اللي بتخلص. ومع ذلك هجوم غريب جدا يومي من كل انواع البرامج. يعني امبارح برنامج فني جايب احد افشل اللاعبين كمسيره في تاريخ مصر، واللي بيتضرب بيه المثل في سوق يعني عايز اقول ايه، في سوق كل حاجه، لسوق تصرفه، لسوق حاجات تانية مش عايز اخوض فيها. وبيسالوا ايه رايك في زيزو؟ اصل زيزو مش احسن لعيب، لا زيزو مش دولي، زيزو وحش، زيزو مش نجم. ادي قلب البرامج الفنيه. برامج تانية لحد برضه هو يعني مش عايز اتكلم عليه، يقول لك لا شيكابالا كفايه عليه كده، يا خلاص بقى مش هيفيد الزمالك اكتر من كده. شويه نلاقي واحده طالعه تقول لك زيزو بقى المفروض ما يقعدش في الزمالك اكتر من كده، لازم يسافر. حد اشتكى لك؟ حد طلب من حضرتك والنبي ارجوكي شوف لنا مصلحه زيزو فين وقول لنا عليها. برامج رياضيه تانية كل يوم 5000 خبر، عروض لمش عارف مين، عوده مين، مدربين بيطلعوا في برامج وفي قنوات بيدعوا ان هم تم التفاوض معاهم على غير الحقيقه، وبيطلعوا سكايب وبيتكلموا على ناس يعني لو شافوهم في الشارع مش هيعرفوهم. يقول لك رئيس مجلس اداره واحد الاعضاء تواصل معاه، ولا رئيس مجلس اداره يعرف حضرتك، ولا عضو مجلس اداره يعرف حضرتك، ولا اتكلموا ولا في دماغهم. كل الاخبار دي تحس وكأن انتصار الزمالك في 3 ماتشات ورا بعض، والدنيا هديت شويه وبدا يحصل فيه استقرار، واللعيبه رجعت الروح والحماس، والحمد لله الدنيا هتبدا تظبط. في ناس مش عاجبها يمكن الكلام ده، او في ناس حاسه ان ده يعني مش هيديهم الاخبار الحلوه الفريش اللي هم متعودين عليها، العجنيه اللي متعودين عليه. لا يا جماعه مش كده. هو الزمالك ده مش ملوش اهل يسالوا عليه عشان كل شويه اخبار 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 ما بتخلصش. هو انا مره بضحك مع حد بقول له هو ما ينفعش تنشر خبر عن الزمالك ان اللعيبه النهارده اتدربت وروحت بيوتها اتعشت ونمت، يعني مكتوب لهم، وبعدين تقول لي لا اصل ده العادي. لا مش العادي، ده مش بيحصل في اي فرقه ثانيه. اتجمع كده لو في 100 خبر رياضه هتلاقي منهم 75 زمالك او 8. ليه؟ هو مش مكتوب لهذا الفريق او النادي انه يشوف شغله في هدوء؟ ليه كل شويه اختراع؟ وتلاقي بقى الموضه الجديده بتاعت ايه اللي هم الصحفيين الرياضيين، مع كل الاحترام ليهم بعضهم طبعا مش كلهم، طالع يقول لك ايه كواليس الاتفاق مع مش عارف مين، اسرار التعاقد مع، والله ولا في كواليس ولا في اسرار. وهذا المجلس واضح وصريح جدا، واي حاجه بتحصل في ثانيه بيصدر بيان بيها او بنطلع نتكلم عليها. دي بقى انا كمتحدث مفيش حاجه تستخبى، وكل همومك. الاستاذ احمد سالم طالع يقول لك انا مش عارفني، انا مش متحدث رسمي، انا يعني مذيع برنامج توك شو وهتكلم وهقول رايي كمشجع. طب ما على كده بقى عضو مجلس الاداره يقول انا هتكلم برايي كمشجع، رئيس النادي يقول انا هتكلم برايي كمشجع، لاعب الكوره يقول انا هتكلم برايي كمشجع. يا عم احمد سالم، لازم انت بتخاطب عقليه دلوقتي واعيه. جميع الشباب دلوقتي واعيين وبيتكلموا يعني بنطاق كبيرة ووعي والناس فاهمة. بيهاجم ابراهيم سعيد ان هو بيتكلم في اداء واراء فنية على زيزو ان هو يقدر يؤدي مع نادي الزمالك في الدوري وبيدي مردود كويس، وبيروح مع منتخب مصر ما بيأديش كويس. ده وجهة نظره يا عم، وانت ليك وجهة نظر. ممكن تقول اللاعب الفلاني وما بيأديش في منتخب مصر وبيأدي مع النادي بتاعه، انت ليك وجهة نظر. وبتهاجم نور العيسوي اللي هي بتقول او بترد على سؤال المذيع بتاعكو اللي في قناة الزمالك اللي بيسألها سؤال. انا شفته وراجعت الفيديوهات، راجعوا الفيديوهات يا جماعة، هتلاقيها هو بيسألها سؤال وبيقول لها، الراجل بيقول لها انت شايفة مين اللاعب المصري اللي موجود في الدوري المحلي يقدر يسافر لاوروبا او يحترف لاوروبا ويكون شبه محمد صلاح او يكون شبه اللعيبه المحترفه الكويسه؟ الست ما غلطتش، قالت له زيزو، قالت له محمد عبد المنعم، وقالت له كم لاعب كمان انا مش فاكر قالت مين بالظبط، بس قالت اكتر من لاعب في اهلي وزمالك يعني.
مش عارف ايه الغلط في كده. جماهير الزمالك شافت ان هو ما ينفعش زيزو يطلع من الزمالك، لان حرفيا زيزو نص الفرقه او زيزو تلات ارباع الفرقه، زي ما هم شايفين، هم حرين. طلع الاستاذ احمد سالم بيهاجم الست، وطالع كمان بيهاجم ابراهيم سعيد على الكلام اللي قاله. هل الكلام ده منطقي، او هل ده اللي انت شايفه ده او اللي هو قاله ده منطقي؟ انا من وجهة نظري مش منطقي اطلاقا. وانا عايزك يا ابو الصحاب تدعم الفيديو عشان يوصل لناس كتير، وعشان الكلام ده يعني يا جماعة مش هينفع. احنا خلاص حرفيا احنا خرجنا من عقلية، دخلنا في عقلية يعني بتهيألي معقدة اكتر من الاولانية. شكرا لكل الناس، ما تنساش اللايك يا ابو الصحاب، ولو عايز تابعنا حبايب قلبي.